ولا عوف ارفع حصان. حصان يا شريف اللي عليها فلوس يا شريف والله. خمس بينا. خمس يا شريف، خمس يا شريف، خمس بينا. خمس. انزل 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 يا شريف، انزل. الحق يا شريف، صاحبتك اهي. صاحبتي. صاحبتي. حسابك كام يا اسطى؟ نزلني يا عم، ده انت سواق تعبان في دماغك. حساب يا شريف. حسابك كام؟ حسابك كام يا عم؟ الغي الرحله، ده انت هتترفد من اوبر النهارده، وانا كل ما اطلب اوبر يجي له اوبر سكوتر. انت بتكلم مين كده يا خد شريف؟ يلا حسابك. ايه ده؟ خد دي ليك. يلا يلا روح امشي بقى عشان ما اسحبش الرخص منك بقى، وبلا اوبر سكوتر بلا بتاع. انا كل ما اطلب عربيه تجي لي اوبر سكوتر. الواحد ما بقاش واخد راحته في البلد دي. كده يا شريف؟ اعمل نفسك اوبر سكوتر البت ايه ده؟ ايه ده عامله ايه؟ ايه يا شريف الموتوسيكل ده بتاعك؟ بتاع ايه ده؟ سواق اوبر سكوتر غلبان طالب انا يوصلني رحله كده، بعطف عليه غلبان ده. امال فين العربيات اللي انت بتقول عليها؟ العربيات بتاعتي راكنه، هي دي كل دي العربيات بتاعتي بس عطلانه. لكن انا طالب اوبر عادي، ده سواق غلبان. انت غلبان ولا مش غلبان؟ قول لها انت غلبان ولا مش غلبان؟ ده غلبان مش لاقي ياكل. ده كل ده بتاعي، بس انت فاهمه بقى، بحب اغير، فاهم، اركب اوبر سكوتر بتاع، فاهماني؟ قبل ما العربيات تتصلح يعني. تمام. عايزه حاجه اخويا عوف؟ يلا روح بينا، يلا اركب. على الحرام مش هتعتبها تاني. اركب. مفيش، مش انا اوبر سكوتر. آه. راح ماشي اكل سم.